هنجمع النهاردة في وصفتنا بين عشقين: عشق الفطير الشرقي وطعم الشاورما اللي محدش يقدر يقاومه، والنتيجة وصفة ولا أروع. فطير محشي بشاورما الفراخ، ريحته بتجنن من قبل ما يدخل الفرن. هتشوفوا معايا خطوة بخطوة ازاي هنعمل العجينة الطرية، الحشوة المتبلة، والسر اللي يخلي الطعم خيالي. لو بتحبوا الأكل الشرقي اللي يفتح النفس، تابعوا معايا الفيديو لآخره وهتشوفي معايا الجمال ده هنعمله ازاي. انا هبة ودي قناتي. لو اول مرة تشوفيني ادخل قيم المحتوى وقوليلي رأيك في التعليقات، ولو في وصفات تاني انتوا محتاجينها قولولي وهنعملها بأسهل طريقة. ويلا نبدأ على طول. معانا نص كيلو دقيق، هنحط عليه معلقة سكر ونقلبهم. طبعا الدقيق منخول، وكوباية مية دافية. نص الكيلو تقريبا هياخد كوباية مية دافية. هنحطها بالتدريج سنة سنة ونعجن سنة سنة ونعجن العجينة دي. هنعجنها على ايدينا اهو بطريقة بسيطة جدا، بس تابعيني في الخطوات وركزي فيها عشان تطلعي الفطيرة تحفة من اول مرة. بعد ما نعجنها كده شوية هنحط الملح، معلقة ملح حوالي 5 جرام، وبعد كده معلقة صغيرة يعني. وبعد كده هنحط حوالي اقل من ربع الكوباية سمنة على زيت او زيت زيتون، اي مادة دهنية انت عايزاها. هنغطيها ونسيبها 10 دقايق، وبعد كده بنرجع نلمها تاني العجينة. و بعد لما سيبناها 10 دقايق ريحت، اسمها كده ريحت عشان تكون الجلوتين، عشان احنا بنعجنها على ايدينا، فبنعجنها على ايدينا بطريقة مبسطة جدا. سيبناها 10 دقايق وخدناها نعجنها تاني. حطيت عليها معلقة زيت، وبعد كده ادي المرة التانية سيبناها تريح 10 دقايق. اول ما تعمل نفردها كده وتعمل زي اللبانة تشد، يبقى كده تمام، هي كونت العرق او الجلوتين اللي احنا عايزينه كده، تبقى مظبوطة. هنقسم الفطيرة على 2، العجينة بتاعتنا على فطيرتين، وهنكورها ونغطيها. بقية الكوباية الزيت بالسمنة اللي انا حطيتها هحطها عليهم واغطيها. هتاخد تستريح حوالي نص ساعة، تستريح نص ساعة. في الوقت اللي هي بتستريح فيه العجينة النص ساعة دي، هنكون احنا عملنا الشاورما. الشاورما محتاجين فيها بصلة كبيرة هنقطعها مكعبات كده صغيرة، وفلفلتين رومي برضو هنقطعهم مكعبات صغيرة. ولو في فلفل الوان عندك حطي فلفل الوان، واتنين طماطم برضو صغيرين هنقطعهم ومكعبات صغيرة. على الطاسة بتاعتنا على النار فيها معلقة زبدة كده محترمة، سمنة، زيت زيتون، اي مادة دهنية انت بتستعمليها ممكن تستعمليها. الشاورما بتاعتنا هنحط على الزبدة بعد لما تسيح او المادة الدهنية. هنحط ده كده معايا نص كيلو بانيه او صدور دجاج ومفرومة فرم، مش ناعم، مفرومة في الكبة فرم مش ناعم. حطيتها على خدت تشويحتين كده على في الزبدة، وبعد كده حطيت عليها البصلة، اديتها تشويحتين، الفلفل والطماطم، وهسيبهم حوالي 5 6 دقايق كده يستووا على النار. معانا 100 جرام زبدة بدرجة حرارة الغرفة، عليهم معلقة زبادي، وهنقلبهم مع بعض، وده اللي هنستخدمه في توريق الفطيرة بتاعتنا. ادي الفطيرتين او الكورتين بتوعنا لما سيبناهم ارتاحوا حوالي نص ساعة. بنبدأ ناخد كل كورة ونفردها بقدر الامكان على شكل مستطيل، وهنفتحها من الجوانب، من كل جانب كده فتحتين، وهنحط الراق الاولاني على التاني، وبعد كده ندخلها في النص والراق الاولاني على التاني. ادي هنفتح ادي في الكرة التانية هنعملها بقدر الامكان على شكل مستطيل، ونفتحها من الجناب وندهنها بالزبدة والزبادي. وبعد كده بناخد نحط الطرف الاولاني على التاني وفي النص، والطرف الاولاني على التاني، وبعد كده نرجعها في النص، وبعد كده الطرف الاولاني على التاني. وادي القطرتين كده بتوعنا
هنسيبهم برضو يرتاحوا حوالي ربع ساعة ونغطيهم. ادي كده رجعنا بعد ربع ساعة. اول ما مكان الصوابع كده تدخل كده بالراحة، يبقى كده هي العجينة بتاعتنا ارتاحت وهتتفرد معانا بمنتهى السهولة. حطيت عليها برضو شوية صغيرين، اقل من نص معلقة زبادي، الزبادي بالزبدة، وفردتها مش فرد ناعم، يعني مش فرد رفيع. بعد كده حطيت الشاورما وهلمها كده زي اكني بقفل عليها من كل الاتجاهات. هجيب الصينية بتاعتنا وهقلبها، اطلع اللي من تحت هو اللي يبقى الوش بتاعنا من فوق. ادي الفطيرة التانية برضو هفردها اهو، فرد فرد بسيط مش فرد ناعم، يعني ما خليهاش ناعمة قوي. وهحط بقية الشاورما، وكل فطيرة بتاخد ربع كيلو شاورما، يعني احنا عملنا نص كيلو فراخ، هي بتاخد كل فطيرة بتاخد ربع كيلو. حطيت من دي حشيتها مع الشاورما موتزاريلا. التانية هحط الموتزاريلا من فوق، هقفل عليها بالطريقة دي، واجيب الصينية ادهنها كان باقي الزبدة، وبعد كده حطيت قلبتها كده، اللي من تحت بقى فوق وش الفوق. ارتاحت حوالي نص ساعة. في الوقت ده انا كنت فاتحة الفرن على اعلى درجة. ارتاحت الفطيرة، فردتها كده وحطيت فوقيها الموتزاريلا، ده ميكس تشيز مش موتزاريلا صافي يعني. وهحطها دي اللي ما اتحشتش، موتزاريلا. دي اللي اتحشى الموتزاريلا هحط من على الوش بتاعها زبدة، وهحطها كده يبقى في واحدة محشية موتزاريلا والتانية محطوط على الوش. ادي بعد لما طلع من الفرن، مش عايزة اقول لكم الريحة يا جماعة عاملة ايه، يعني قلبت المكان فعلا حرفيا. اتعملوا بطريقة سهلة ومبسطة وطلع معاكي بالجمال ده. قولولي بقى، مش دي احلى فطيرة بالشاورما شفتوها؟ وان شاء الله هتجربوها وهتدعولي. ما تنسوش بقى اللايك والشير علشان انت تستفادي وغيرك يستفاد بالوصفات الجميلة دي. ولو في وصفات تاني انتوا عايزين نعملها بأبسط طريقة قولولي عليها، واشوفكم في فيديو جديد. باي باي. متنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل ما هو